السلام عليكم خوتي وخواتاتي، نتمنى كلشي يكون مزيان. جيت نهضر على هاد الدري زاك السر. هاد الدري كلشي تيحبو، عرفتي علاش؟ حيت ما باعش الماتش. هاد الدري هذا كيحارب القماره والنصابه والشناقه بحال نور الدين الشينوي، ولكن ما كيبيعش الماتش. راه جاو عروض، تلقى جاو عروض بالفلوس الصحيحة باش يسد فمو، واي واحد بلاصتو غادي يسد فمو، غيشد دوك الفلوس يقول الله يكثر خيركم. ولكن الدري شبعان لداخل، هاد الدري هذا شبعان لداخل، ماشي شبعان فلوس، شبعان لداخل. ما باعش الماتش ومازال كيحارب فيكم نتوما بخمسة، كيحارب فيكم واحد وانتم محامين عليه كاملين واحد. كيحاربكم علاش؟ حيتاش كيشوف ضيعتو شباب، ضيعتو اسر، كاين اللي باع موطورو، كاين اللي باع تليفونو باش يمشي يقمر، في الاخر تيخسر باش نتوما تكبروا الثروة ديالكم على ظهرو. وكنقول لك اخويا زاك السر كمل في هادشي، راه ماشي غير انا اللي متبعك، راه متبعينك امه عباد الله، وراه معاك جيش، راه ماشي معاك انا، راه معاك الله، وموراك جيش ديال المغاربة كيبغيوك. عرفتي علاش؟ بالعفويه ديالك، بان انت ماشي طماع وماشي حسد ولا تمكريه فيك نتايا، لا بالعكس كيحاربكم، راه فيه ما يشد فلوس ويسد فمو. سير اخويا الله يرحم لك الوالدين وطاكيه ليا في هذا الفيديو، ونحن لهم بالمرصاد. تهلا والخوت والعنكبوت لا يموت.